استخدم عقلك. تذكر دائما أيا كان اعتقادك بأنك سوف تنجح في أمر ما أو لن تنجح فيه، فأنت على صواب في الحالتين. هؤلاء الذين يحافظون على الصلاة يقومون بعمل بسيط جدا، وهو أنهم يقنعون عقولهم باستمرار بأنهم قادرون على أداء الصلوات مهما كانت ظروفهم. ولا ننسى أن العقل كما عضلات الجسد، فكما أن عضلات الجسد تنمو وتقوى بالتدريب والتكرار، كذلك العقل ينمي فكرة معينة أو اعتقاد معين بالتكرار، فيقتنع بها وكأنها حقيقة. مثلا، إذا ذهبت إلى النوم في وقت متأخر نسبيا، ستجد مئات الأعذار التي تمنعك عن صلاة الفجر، بينما لو ذهبت للنوم في نفس الوقت المتأخر وعليك أن تستيقظ في نفس وقت صلاة الفجر لتلحق موعد الطائرة أو تلحق موعد المقابلة لتقديم في وظيفة جديدة، ستجد مئات الأسباب التي تدفعك إلى الاستيقاظ. وقت النوم هو نفسه ووقت الاستيقاظ هو نفسه، ولكن الأفكار التي سيطرت على عقلك هي من جعلتك تفوت هذا وتلحق ذاك.